في قناة Live in the Dream House. النهاردة هنصنع سلايم لأول مرة في القناة. هنجرب نصنع سلايم من مكونات صغيرة وسهلة. أول حاجة معانا ده دنكار. حاجة بتجيبوها من عند العطار اسمها دنكار. ده زي بوركس اللي بيتعمل بيه الجبنة القديمة، ده بديل البوركس. وهنا عندنا طبعا لونين الألوان اللي هنلون بيها، تجيبوها من عند الدهان. ده لون بيربل وده لون أصفر. ماشي. وهنا ده غيرة أوكي. ده بيتجاب برضه من عند الدهان عشان ده هيكون نصنع بيه السلايم. وهنحتاج مية وحاجة عشان تقلبوا بيها، ودول الحاجات اللي احنا ودي حاجة عشان تحطوا فيها السلايم وانتوا بتصنعوه. ماشي. دلوقتي هنبدأ. بس قبل ما نبدأ الفيديو، طبعا قبل ما نبدأ الفيديو، لو عجبكم الفيديو ما تنسوش لايك وشير وسبسكرايب والكومنت. يلا نبدأ. طيب الأول هنجيب الطبق. ماشي. هنجيب الغير الأوكي الأبيض ده تجيبوه برضو من عند الدهان مع الألوان. خلينا نفتح واو. هو ده. ندلق مع بعض. بسم الله. خلاص بس باقي كمية زيه بالظبط. ماشي. وتاني حاجة مفيش مية سادة، هنروح نجيبه ونرجع لكم. ورجعنا لكم. جبنا مية اهي. بسم الله. مش هنحط كتير، هنحط بس قليل، نقطتين كده بس. يا دوبك بس نغطي وش السمغ، مش كتير. طبعا مش هتحتاجوا اكتر من الكمية دي لو انتوا عايزين تصنعوا سلايم شخصي. هنقلب دلوقتي. ونقلب كتير قوي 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 قوي. دي النتيجة بعد ما قلبنا كل السمغ. اقفوا تقليب لحد ما يكون بالقوام ده. ماشي. دلوقتي هنحط جيبوا لونكم المفضل او اللون اللي انتوا عايزين تحطوه. نحط اللون ده purple. هنقلب دلوقتي. هنقلب ونوقف تقليب بعد ما يتشبع اللون زي كده. ماشي. ده بعد ما تشبع اللون بقى اللون موجود فيه. دلوقتي نيجي للخطوة المهمة او الخطوة اللي احنا هنصنع فيها السلايم وهنخليه جامد. هو ده الدنكار. هنجيب الدنكار وهنجيب المية، نحطه في المية، ندوبه في المية بالشكل ده. ندوب الدنكار في المية ونقعد نقلب جدا كتير قوي قوي. احنا كنا عاملينه من قبل ما نبدأ. ده جاهز. ده الدنكار ومية ومتقلبين. دلوقتي هنحطه. ما تحطوش كتير، حطوا نقط بس ونقلب. هتلاقوا ان هو بيتلزق، يبتدي يتكون بعد اول نقطة حطيناها اهو. ماشي. بصوا ابتدى يتجمع ازاي بطريقة جميلة. نقلبه تاني، نكمل تقليب. طبعا مش بعد ما تخلصوا تاخدوه على طول تلعبوا بيه، هيكون ملزق، هيكون بيلزق وهيكون طري شوية. بس احنا لسه بنقلبه. ما تزودوش الدنكار مع المية عشان كده لما تيجوا تلعبوا بالسلايم هتلاقوه بس يتقطع ومش هتقدروا تحافظوا عليه لفترة طويلة لان هو هينشف بسرعة. طيب دلوقتي هي بتقلب السلايم. نجيب كل الجلو اللي لسه ما وصلش. نجيبه كده
على كل الناحيات. نجمعهم كلهم، نجمع كل السلايم مع بعض، وبعدها نغطيه بأي فويل او اي كيس او ستريتش. ستريتش. احنا عندنا كيس بس نجمعه وبعدين نغلفه. لما تلاقوا ان هو سايل صغيرة او هو طري يعني، حطوا لسه طري شوية، حطوا ميه بالدنكار. دلوقتي هنغلفه. ماشي. دلوقتي هنبتدي هنغلفه. نحط الكيس بعد ما يكون معاكم بالقوام ده. احنا دلوقتي جمعناه، بعد ما تجمعوه غلفوه بكيس من عندكم او ستريتش او فويل. وسيبوه لمدة نص ساعة او ربع ساعة. ماشي. ودلوقتي ندخل على السلايم التاني. هيكون لون اصفر. اول خطوة هناخد الغراء. نفس الحاجة، نفس الخطوات برضو، مفيش فرق. الغراء اهو. ما تزوديش. كده. بعدها هنجيب ميه. هنجيب الميه برضو. في هنا ميه، ما تزودوش، بس تكون مغطية على السطح بتاع الصمغ بس كده. ودلوقتي هتقلبه بالشكل ده. ماشي كويس. ماشي خلصنا تقليب. دلوقتي لما يكون يكون سائل كده اكتر، جه اللون. وقت اللون هستخدم لون اصفر. احنا هنستخدم اللون الاصفر. تقدروا انتوا تحطوا عليه جليتر او حاجات زي كده، بس احنا عايزين بس نخليه بالوان. خلاص كده كويس. ونقلب ونوقف تقليب بعد ما اللون يتشبع معاك او شبه البيضة اهو بالشكل ده. ما تزودوش في اللون الاصفر في ايديكم لو انتوا زودتوا جامد، او في اي لون، مش بالذات اللون الاصفر. في اي لون لو انتوا زودتوا هتلاقوا اللون بيبتدي يطلع في ايديكم وانتوا حتى بتلعبوا بيه. ماشي. هنوقف تقليب او قبل اول ما يتشبع الغيرة باللون. ماشي كده اللون اتشبع مع الغيرة بقى بالقوام ده. دلوقتي جت الحتة اللي هنخليه السلايم يمسك في بعضه. المية والدنكار ميكس. دي بدل البوركس. يا لهوي زودت، فشكلها مش هنحط تاني. نقلب عقبال كله يتمسك في بعض. وطبعا لو زودتوا بوركس في حل اكيد ان انتوا هتزودوا شوية غيرة. اوكي، لكن احنا لسه عندنا غيرة. ماشي. دلوقتي هو بقى كأنه سلايم. هو سلايم احنا جمعناه كده. فده العلبة دي ليها غطا، نغطاها، هنغطيه بيها ونسيبه لمدة ربع ساعة او نص ساعة، بس احسن هيكون نص ساعة يعني. ماشي. طبعا في باقي غيرة، فممكن نصنع سلايم تاني معاكم برضو في الحلقة. دلوقتي نجيب السلايم الموف كده، نشوف ايه الحاجة اللي حصلت في السلايم بعد ما سيبناه شوية من الوقت. اوكي دلوقتي هنشوف السلايم البيربل ايه المفعول اللي جه معانا. احنا هنبص قبل ما نمسكه عشان نشوف ايه اللي حصل. لسه شوية، لسه ما نمسكش.
هو بدأ يعني. لسه هنسيبه شوية فنصنع اخر سلايم معانا. طيب دلوقتي هنصنع اخر سلايم معانا. نجيب بس حاجة عشان نعمله فيها، ورجعنا لكم جبنا الطبق ده. ودلوقتي نبدأ نعمل نفس الخطوات مع بعض. اول حاجة هنجيب غير ابيض اوكي نصبه. بس كده. اي طيب ندخل على الخطوة التانية. some water، شوية مية، منزودش، بس كده ماشي. اللون هنستخدم المعلقة عشان نقلب، او تقدروا تقلبوا باي حاجة، شوكة، معلقة كده ماشي. اظن ان احنا خلصنا تقليب. دلوقتي جه اللون، هنحط purple. بس ما تزودوش عشان زي ما نقول لكم ما يطلعش في ايديكم. اهو هو ده اللون. لون جميل بيربل فاتح. مش مشكلة ان انتوا تمزجوه كويس. طيب دلوقتي كويس. دلوقتي نيجي للفترة او الحتة اللي بنصب فيها البوركس او الدنكار مع المية. بس ونقلب نقلب زي ما انتوا شايفين، هيبتدي يتجمع مع بعضه زي ما انتوا شايفين بقية كده. السلايمات. وبعد طبعا ما نسيب ده لفترة زي ما انتوا عارفين، نص ساعة نشوف اول سلايم صنعناه. لو عندكم طبق زي ده صغير حطوا له كيس نايلون عشان تخلوه يكون في نص ساعة يتجمع مع نفسه ويلزق، يعني يكون المقام بتاعه كويس، يكون زي السلايم اللي بيتباع. طيب هنسيب دلوقتي السلايم، نروح نغطيه بأي حاجة، الكيس بتاع ده، لان احنا دلوقتي هنشوف اللي بيحصل مع ده. اهو كده اعتقد ان هو بقى كويس معانا. نبتدي نشيله، بس هو لسه ملزق يعني شوية. مش مشكلة، هنسيبه شوية وقت بس. حطوا في ايديكم شوية بوركس لو هو بيلزق. بوركس يعني بمعنى الدنكار مع المية. اظن ان هو كده بقى جميل. هنجمع اللي في الطبق اللي احنا صنعنا فيه عشان يكون اكبر واكبر كمان. وهو بقى كويس جميل
هتحس ان هو كأنه كولا. طبعا لمينا كل اللي في الطبق. بيمط زي ما انتوا شايفين. نيجي بقى نشوف السلايم الاصفر ده. المفروض ان هو بقى كويس. هو اكيد بيتلزق. بيلزق لسه شويه. خدي ايدك في البوراكس او الدنكار والميه وادهني عليه. بيلزق قوي. طيب اهو دلوقتي زودنا البوركس. زودنا شويه بوراكس واحنا بنعجنه في ايدينا. طبعا ده سلايم صنعناه كمان، لونه يلو اصفر. بس محتاج شويه يعني محتاج ان احنا نقعد نعمل فيه كده عشان ده اللي محتاج. ايوه، عشان عامل زي شبكة العنكبوت. طيب طبعا احنا غلفنا ده اللي هو سلايم البيربل التاني اللي احنا صنعناه، وهنسيبه فترة. قولوا لنا انهي اكتر سلايم عجبكم، لكن طبعا دلوقتي مش هنختم الفيديو بعد ما نخلص كل السلايمات ونوريكم الريزولت اللي حصل معانا. ماشي، هنفضل نعجن فيه لحد ما توصلوا للقوام اللي انتوا عايزينه. طيب مزجناه لحد ما بقى كويس جدا. وكمان مزجناه مع السلايم الصغير اللي انا كنت بلعب بيه وبوريه لكم. ما تزودوش بوركس، فالعلبة دي مليئة بالبوركس اصلا او الدنكار مع المية. طبعا انتوا اتفاجئتوا ان ازاي ده طلع السلايم بالشكل ده. احنا صنعنا السلايم ده قدامكم في الحلقة زي ما انتوا شفتوا، والطريقة سهلة جدا وتقدروا تعملوها، والحاجات بتاعتها بسيطة وتقدروا تشتروها من اي حتة. واللي كمان المكونات العطار، كمان المكونات يعني بسعر رخيص. واللزق ده اوكي، لزق خشب اوكي، تقدروا تعملوا بلزق شفاف، بس اللزق اوكي ده اللي احنا جربناه معاكم النهارده في الحلقة. تقدروا تعملوه شفاف وزي ما انتوا عايزين بقى، او تستخدموا لزق تاني. طيب طبعا دلوقتي هنشوف السلايم البيربل التاني. بس غلفت ده السلايم البيربل. خلينا نشوف. واو جميل جدا. بيشد، خلي بالكم عشان لو وقع في الارض الاتنين هيروح فيها. جامدين جدا. لو وقع في الارض هيروح فيها. جميلين. لو لقيتوا ان السلايم عامل زي شبكة العنكبوت كده، اقعدوا عجنوا فيه. لا سيبوه. سيبوه، يا اما تسيبوه نص ساعة يا اما اقعدوا عجنوا فيه كده. لا طبعا مش نص ساعة، سيبوه اقل من نص ساعة. دلوقتي هنشوف السلايم البيربل اللي احنا عملناه. ماشي. طيب نشيل العلبة دي ونوسع ده. طبعا هنحتاج له برضو. بسم الله. واو. اتوقع كويس، بس عايز كم نقطة بوركس كده. هو ده يعني ملحقش، فقلبوه كويس. نحط ايدينا في الدنكار ونعجن. نجيب كل الحتت. هو ده يعني مش ناجح قوي، بس ادينا بنصلحه دلوقتي معاكم. لو السلايم بتاعكم طلع زي
السلايم ده ايه تعملوا ايه؟ اقعدوا عجنوا فيه شوية. اللي نجح معاه طريقة السلايم يقول لنا في الكومنت وطبعا ويحط عندنا لايك. صفحتنا على الانستجرام لو انتوا متابعين جداد ومش عارفينها، هي اسمها قناة جوجو جودي واو 2020 او كأليف ليف in ان house. دريم هاوس ده اسم القناة. اوكي، ده هنجمع بقية الحاجة الجلو اللي كان في الطبق. هنرمي البوركس عشان ما يتقطعش مننا. الاصوات رهيبة يا جماعة، صوت يعني اصوات مضحكة جدا. واصواته جميلة. طيب الشكل ده محتاج شوية غيرة اوكي، فهنحط نقطة بس. فيعني يا جماعة لو حصل معاكم نفس الموضوع السيء اللي حصل معانا في اخر سلايم، يعني بجد الفكرة جميلة، ننصحكم بتجربتها. ننزلها بالشوكة، شوكة نظيفة بقى عشان ما يجيش لون. طيب نمزجه يعني في اخر سلايم. زي ما انتوا عارفين اللي حصل معانا، زي ما انتوا عارفين حطينا شوية غيرة اوكي. يعني هو اللي حصل ان هو كان ناشف شوية، رجع طبعا يلزق عشان زودنا الغيرة. فاعجنوه جميل قوي، وهاتوا ايديكم ببوركس ودهنوه بعدين نشوفوه. اظن ان هو كده بقى تمام. كويس جدا. في شوية غيرة في الطبق، وطبعا هو ده اللي حصل يعني معانا النهاردة في الحلقة. ماشي، اي افردوه بالشكل ده. وسيبوه. وفي سلايم ده، وفي سلايم تاني الكرة الصغيرة. يلا اهو ده السلايم الاول، ما عملناهوش معاكم في الحلقة. طبعا جربوا الاول بحتة صغيرة قبل ما تبدأوا تعملوا سلايم كبير. جربوا الاول ده، جربناه حطينا حبة غيرة اوكي طبق. مش كبير قوي، قد كده زي ما انتوا شايفين. حطينا شوية غيرة اوكي ومشينا بنفس الخطوات، بس كان فيه شوية بوركس في الطبق اللي احنا مزجنا فيه، فمحتاجناش ان احنا نحط شوية. ماشي. واما السلايم التاني، واو
احنا هنخزنهم في البيض ده. لو انتوا طبعا كنتوا بتشتروا سلايمات قبل كده، احنا كنا بنجيب سلايم بس بيبوظ فكنا نرميه بالعلب بتاعته، ففي الحقيقة ما عندناش علب، لكن العلب دي كانت جاية في بيض وحاجات كده. السلايم ده بقى جاهز احنا خلاص. سيبناه زي ما احنا وريناكم في الكاميرا، بس ده تهيألي يعني ده اجمل واحد صنعناه في الفيديو النهارده. بصوا بيتمدد بدرجات جميلة. واو جايز، يعني من كتر ما هو بيتمدد مش هقدر اوريكم في الكاميرا. واو، بصوا تقدروا تعملوا بابلز فيه وتفرقعوها بالشكل زي ما قلت ده برضو فيه عامل زي شبكة العنكبوت، اقعدوا اعجنوا فيه او سيبوه نص ساعة. هو ده مش نفس الدرجة، ده اغمق وده افتح عشان ده احنا حطينا فيه نقطة لون قليلة زي ما انتوا شفتوا طبعا في الفيديو، اما ده حطينا كتير. وده كان اول سلايم عملناه معاكم في الحلقة، فجربوا الاول بالمقادير بس صغيرة علشان قبل ما تعملوا سلايم كبير. ووصلنا لنهاية الحلقة. وصلنا معاكم لنهاية الفيديو. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب والكومنت. طبعا دي انواع سلايم اللي احنا صنعنا الاصفر الصغير ده، دي كانت تجربة. وده وقولوا لنا في الكومنتات انهي اكتر سلايم عجبكم معانا النهارده في الحلقة. ولو انتوا عايزيننا نصنع سلايمات تانية بطريقات تانية قولوا لنا في تقدروا الكومنت، تبعتوا لنا على الانستجرام على صفحتنا، او اسألونا طريقة صنع السلايم تاني، ما فيش مشكلة نقدر احنا نقولها ممكن لكم. نبقى نعمل حلقة تانية كيفية صنع سلايم شفاف، ازاي تصنعوا سلايم شفاف. طبعا في سلايم بيعملوه كده بيلزق في الحديد، بس ده بيقولوا ان بتاع البودر اللي بتتحط فيه عشان يخليه يلزق في الحديد مضرة، فما منصحكمش تجربوه. طيب ده كان وصلنا للنهاية بتاعت الفيديو. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تحطوا لنا لايك وشير وسبسكرايب والكومنت. استنوا هنوريكم انواع السلايمات اللي احنا صنعناها مع بعض دلوقتي. السلايم ده بالذات تقريبا كبير قوي فمش راضي يدخل، السلايم النونو. دي السلايمات اللي احنا عملناها النهارده في الحلقه. قولوا لنا انهي اكتر سلايم عجبكم. طبعا اتبقى كتير من الدنكار، فطبعا هنبقى نصنع سلايمات تانية في حلقات. وسلام. باي.